السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعين في كل مكان ومكملين مع بعض شابتر 1. هنذاكر مع بعض lesson 2 إن شاء الله أشرحه معاكم بطريقة سهلة وبسيطة. لكن قبل ما نبدأ برجاء تعملوا لايك للفيديو. يلا مع بعض نبدأ. درسنا النهاردة بيتكلم عن more of paragraphs، المزيد من الرسوم البيانية باستخدام الباراجرافز اللي هي التمثيل البياني بالأعمدة. أخدنا قبل كده العام الماضي أخدنا الباراجراف. نتذكر معايا، شايفين معايا ده شكل الباراجراف اللي هو التمثيل البياني عن طريق الكولمز الأعمدة زي ما شايفين معايا. طيب لكن درسنا النهارده في البداية هنتكلم عن حاجة ودي مهمة جدا وهي اسمها تيلي ماركس. يعني ايه تيلي ماركس؟ يعني علامات تكرارية. يعني علامات تكرارية. يعني ايه علامات تكرارية؟ يعني حاجات متكررة. يعني مثلا انا لو جينا مثلا في كل فصل احنا بنعمل انتخابات، صح؟ بنعمل ايه؟ بنعمل انتخابات للفصل. ان نفترض مثلا عندنا ان في انتخابات عاوزين مثلا نرشح الامين والامين المساعد. طيب في كام عندنا طالب هيرشح نفسه؟ مثلا خلينا في الامين، فكام واحد هيرشح نفسه للانتخابات؟ في مثلا عندنا 3 هيرشحوا نفسهم للانتخابات، تمام، لمنصب الامين فصل، تمام. طيب عندنا مثلا كام طالب في الفصل؟ عندنا مثلا هنقول 15، تمام، عندنا 15 ستودنت. طيب انا دلوقتي كل واحد من ال15 دول، تمام، هيدي صوته لمين؟ لكل واحد من دول. يعني مثلا انا مثلا كستودنت كطالب في الفصل هدي مثلا الصوت بتاعي مثلا لاحمد. واحد مثلا هيدي صوته مثلا لحسن. مثلا واحد هيدي صوته لمحمد، تمام. فانا مثلا صوتي لمين؟ لاحمد، تمام. لما اعمل صوت يبقى بعمل شرطه بالشكل ده. الشرطه اللي انا بعملها دي فدي اسمها تيلي مارك. اسمها ايه؟ تيلي مارك، علامه تكراريه. جه مثلا خلاص عندنا ده اخد كام؟ اخد صوت واحد. جه مثلا واحد تاني راح قال انا برضو هرشح احمد. واحد تاني قال هرشح برضو احمد. واحد ادى صوت لمحمد. واحد ادى صوت لحسن. بعدين واحد تاني ادى صوت لاحمد. بعدين واحد تاني ادى صوت لاحمد. احمد اخد كام صوت؟ 1 2 3 4. لما يجي احمد يوصل لحد 5 من الفوتس، من الصوت او من التيلي ماركس العلامات التكراريه، انا ما بحطش واحد تاني كده، لا بقفلها كده. كده انا قفلت الجروب ده. انا لما اشوف عندي الجروب ده بالشكل ده اعرف ان الجروب ده فيه كام من التيلي ماركس؟ فيه 5 من التيلي ماركس، تمام. يبقى كده انا عرفت ان احمد اخد كام؟ 5 فوتس. نيجي لاحمد، نيجي لحسن اخد عندنا كام؟ 1 2، مثلا عندنا 3. نيجي لمحمد اخد 1 2 3 4. لا ده كمان في كمان عندنا واحد تاني ادى صوت فادى عندنا لمحمد 5. فبالتالي محمد يعني هقفل الجروب، هقفله بالعلامة او بالشرطة بالشكل ده. فدي معناها كام عندنا؟ دي معناها ان هو اخد 5 من الفوتس. طيب ده اخد كام؟ ده اخد بس 3، تمام. ادي عندنا 1 2 3. ما هي العلامة دي بكام؟ العلامة دي ب1. الشرطة الواحدة دي ب1، تمام. وهكذا. دي بس الفكرة ان انا عايزة اوضح لكم يعني ايه تيلي ماركس، يعني ايه علامات تكرارية. فهنا بيقول لك اهو ان الواحده بس دي معناها معناها دي 1. الشرطه الواحده بس معناها 1. لو عندنا مجموعه مقفوله بالشكل ده فدي معناها 5. معناها كام؟ معناها 5. خلاص كده، تمام. فتعالوا معايا هنا اهو بيوضح لكم. ادي عندنا دي معناها 1، دول 2 جنب بعض معناها 2، دول عندنا 3، دول 4. المجموعة المقفولة دي معناها 5، تمام. طيب عندنا مجموعة مقفولة وجنبها واحد، يبقى بعمل ايه؟ هعد؟ لا خلاص، انت خليك كده ذكي. عرفت ان المجموعة الكاملة دي 5 وجنبها واحد، يبقى عندنا كام؟ 6. يبقى المجموعة دي كلها كام؟ 6. طيب مجموعة كاملة اهي وجنبها شرطتين، يبقوا كام؟ هتقول لي يا مس ادي 5 6 7. برافو. طيب مجموعة كاملة وجنبها 3 من التيلي ماركس معناها كام؟ هتقول لي يا مس عندنا دي 5 ودول عندنا 3 يبقى 8. يبقى دول 8 من التيلي ماركس. طيب عندنا مجموعة برضو كاملة واحنا عارفينها ان دي 5 ودول 4 يبقى 9. طيب دول مجموعتين كاملين من التيلي ماركس، يبقى الواحدة ب5، يبقى دي 5 ودي 5، يبقى الاتنين على بعض ب10.
تمام كده. بس كده خلاص، هي الفكرة كلها ان هو عاوز يفهمك التيلي ماركس عبارة عن ايه. الشرطة الواحدة ب1 والمجموعة المقفولة بالشكل ده معناها 5. بس كده تمام. بعدين ده عندنا اكزامبل محلول، طبعا انا هشرحه، يعني الاكزامبل ده هديكم زيه بالظبط اثناء التمارين عشان وقت الفيديو ميبقاش طويل. هنا عندنا ده شكل الباراجراف، طبعا ده شكل الباراجراف قلنا بيتكون من عبارة عن columns، عبارة عن أعمدة. تمام. وبرضو هشرحه دلوقتي عن طريق الاكزامبلز، بس انا عشان اوريكم كل جزئية في الكتاب اكون يعني موضحاها معاكم. ده الباراجراف زي ما قلت هو عبارة عن a graph that uses bars to show data، عبارة عن رسم بياني بيستخدم ايه bars او columns عشان نوضح بيها البيانات. وعندنا كل بار من دول بيكون عنده سكيل، بيكون فيه مقياس زي ما شايفين معايا. يعني مثلا عندنا هنا مثلا في المورنينج، في الصباح، عندنا اللي عاملين فوتس مصوتين كام واحد، عندنا اهو اللي هم دول اللي عندنا اللي باللون البينك 1 2 3 4 زي ما هو موضح هنا. تعالوا عشان بس ما اطولش عليكم، تعالوا معايا نحل كده اسئله الاكسرسايز عشان نفهم الدرس بالتفصيل. فهنا بيقول here are some other tellies، هنا في بعض من العلامات التكرارية. بيقول لك count معناها ايه count معناها أعد. how many heads اللي هو الرؤوس يعني. ادي عندنا دي الهيدز كده الرؤوس، هو عاوز يعرف عددها. how many tails كام عدد اللي هو الذيل يعني. and how many in all وكام عددهم كلهم. فتعالوا هنا جايب heads وهنا جايب tails. فهنا بيقول how many heads عدد الهيدز كام. ادي 1 2 3 فانا هكتب عندنا كام 3. طب how many tails التيلز قلنا الجروب ده كله كام عندنا 5 ودول كام ما دي عندنا 5 ودول عندنا 3. 5 plus 3 equals 8 يبقى كلهم دول التيلز عندنا 8. طب how many in all هو عاوزهم كلهم يعني كل اللي في التيبل ده الهيدز والتيلز كام عندنا 3 plus 8 equals 11. تمام. اللي جنبها how many heads تعالوا نعد. ادي قلنا دي كلها ب5 ودي 5 يبقى 10 وهنا 1 يبقى عندنا 11. طب how many tails 1 2 3 4 يبقى دول 4 يبقى 11 plus 4 equals 15. تمام. اتمنى اللي وصل معايا لحد الجزئيه دي يعمل لايك للفيديو علشان اقدر اكمل معاكم. So the tellies for each chart عاوزنا نوضح العلامات لكل واحده. هنا هو جايب العكس، هو هنا جايب لك الحل، عاوزك تحط التيلز العلامات التكراريه. بيقول لك show 7 heads، عاوز تحط كام تحط 7 heads. يبقى يلا معايا نحط 7 ازاي. احنا قلنا الجروب بيكون فيه 5، اوعى تحط في الجروب اكتر من 5. يلا معايا تمام. يلا معايا 2 3 4 هقفل المجموعة كده 5. هو عاوز كام يا مس هو عاوز 7 يبقى لسه معايا كمان 6 7 زي ما هو قال بالظبط. قال 13 tails يبقى يلا نجيب 13. قلنا الجروب لازم يكون فيه يكون فيه ايه 5 يبقى ادي يلا معايا ادي جروب 1 2 3 4 كده عندنا 5. تمام 1 2 3 4 ادي 5 يبقى 5 و5 كده عندنا 10. لا يا مس احنا عاوزين 13 يبقى لسه معايا 1 2 3 عشان اجيب ال 13 اللي هي دي. تمام. طيب how many in all كلهم كام يبقى هقول 13 plus 7 7 plus 3 equals 10 1 plus 1 equals 2 يبقى عندنا 20 كلهم 20. يلا معايا نحل دي. هنعمل ايه. قالك 12 heads. يلا احنا قلنا الجروب الواحد فيه 5 يبقى 1 2 3 4 نقفل ب5 على طول. عندنا كمان واحد تاني 1 2 3 4 وهقفل كده ب5 علشان في الامتحان المصحح اول ما يشوفك انت مقفل كده هيعرف ان دي عندنا 5 ودي عندنا 5 كده 10. هو عاوز 12 يبقى كده 11 كده 12. طيب عاوز 18 tails يبقى كده عندي 1 2 3 4 كده 5 1 2 3 4 كده 5 يبقى دول 10. لا ده هو عاوز 18 يبقى في معايا تاني برضو كده 4 كده ايه كده 5 يبقى 5 و5 10 و5 كده عندنا 15 وهو عاوز 18 يبقى عندي 1 2 3 يبقى كده دول 15 16 17
18. يبقى انا كده عملت له 18. how many in all؟ يبقى عاوز اعمل ده وده اعمل لهم addition مع بعض. يبقى 2 plus 8 عندنا 10. نعمل up بال1. 1 plus 1 2 plus 1 equals 3. يبقى عندنا الانسر 30. تمام. He made this list of the shirt colors his friends were wearing. make a table then answer. هاني عمل قائمة. القائمة دي فيها يعني بيقولك ايه الوان التيشيرتات بتاعت اصدقائه اللي هم بيرتدوها. تمام. make a table then answer. زي ما قلت هاني معاه قائمة من الشيرتات او القمصان يعني الملونة بتاعت اصدقائه. فهنا شايفين عندنا الالوان، في عندنا بلو وريد وجرين. فبيقول how many children were wearing blue shirts. كم عدد الأطفال اللي كانوا بيرتدوا التيشيرتات أو القمصان يعني اللي لونها أزرق. تعالوا نشوف. هنشوف ازاي يا مس. هنبدأ نعدهم. قال لك لونها ايه؟ قال لك لونها بلو. يلا معايا ادي 1، ادي عندنا 2 كده 3 4 5 6 7 8 9 10. عندنا دول 10. هكتب 10. What was the color of the most shirts؟ بيقول ايه كان اللون اكثر لون كان كام. انا عشان اعرف اكثر لون كان كام يبقى لازم اعرف كل الالوان كام اصلا. فخلاص انا جبت البلو قلنا كام؟ قلنا 10. لازم اعرف برضو الريد كام. ادي ريد ادي 1 كده عندنا 2 كده 3 4 5 6 عندنا 7. الريد عندنا كام؟ الريد عندنا 7. طيب الجرين 1 تمام 2 3 هنا مفيش، هنا عندنا مفيش. عندنا الجرين كام؟ الجرين 3. تمام. يبقى اكتر لون اللي هو اللون هو اللي اكتر حاجة علشان هو 10. يبقى اكتر لون هقول له هو بلو. طيب list the shirt color data from the least to the greatest. عاوزنا نرتبهم من least يعني ايه؟ يعني الأقل to the greatest من الأقل للأكبر. فهنا جايب shirt color يعني لون القميص. فهنا جايب الكولر. هو طبعا عاوزنا الأول نعمل التيبل ده، مفيش مشكلة. تعالوا الأول نكتب هنا عندنا بلو، نكتب هنا ريد، ونكتب هنا جرين. قلنا عندنا 10. فادي 1 2 3 4. هقفلها كده علشان تبقى جروب كده 5. وهعمل جروب تاني برضو علشان دي قلنا 10. يبقى هكتب النمبر هنا 10. طيب اللون الريد احنا قلنا كام؟ قلنا 7. يبقى عندنا 1 2 3 4 كده 5 وكده 6 وكده 7. تمام. حط 7. ما ننساش قلت كل جروب بيكون فيه 5. بعدين عندنا قلنا ايه؟ قلنا الجرين 3. ادي 1 2 3 خلاص كده اهو 3. عاوز نرتب من الليست من الاقل لجريتست. يبقى اول حاجه هكتب جرين. تمام. نكتب اول حاجه كده جرين، وبعدين نكتب ريد، وبعدين اكبر حاجه اللي هو ايه؟ بلو. تمام. ده الترتيب. اللي بعده count the tails. write the total. color the graph to show the data. عاوزنا نعد ونحل. ركزوا معايا في الجزئية دي عشان دي يعني أهم جزئية. favorite sports الرياضات المفضلة، وجايب هنا باسكت بول، فوتبول، وسويمنج، وتنس، كرة سلة، كرة قدم، سباحة، كرة تنس. تعالوا معايا. أول حاجة عندنا الباسكت بول كام؟ أدي 1 2 3 4. يبقى هكتب هنا كام؟ هنا 4. طيب دول خلاص مش هعد، انا عارف وشاطر ان دول 5 ودول 3. يبقى 5 بلس 3 equals 8. ودول 5 1 كده عندنا 6. ودول 3. تمام كده. تعالوا في الجزئية دي، وطبعا الكلام ده احنا اخدناه قبل كده. تعالوا نمثل الكلام ده نحطه على الباراجراف. ده اسمه قلنا ايه؟ باراجراف. يلا معايا. اول حاجة قالك الباسكت بول فيه كام؟ فيه 4. فين الباسكت بول؟ تعالوا معايا اهو. ادي الباسكت بول. تمام. وهو مرقمه هنا. نعد. ادي 1، ادي عندنا 2 كده 3 كده 4. طيب الفوتبول كام؟ 8. يبقى عندنا لحد 8. شايفين معايا اهو 8. فانا هعمل كلر لكل الجزئيه دي، طبعا بلونها بشكل جميل. عندنا سويمنج كام؟ 6. فين 6؟ عندنا 6 اهي شايفين قدامها. تمام. بعمل كده اهو، وضح لحد هنا اهو، وابدا ان انا الون كل الجزئيه دي.
الاخر واحده التنس عندنا 3، ادي اهو عندنا 1 2 3. تمام. وبعمل ايه؟ بعمل كلر، بلون الجزئيه دي، مفيش اي مشكله. how many دي معناها كم عدد. students الطلاب. did vote، عندنا كلمة vote دي اللي بتكلم عنها من البداية، معناها يصوت. يعني ايه؟ يعني يدي صوته يعني ان هو اعجب مثلا بالحاجة دي او حب الحاجة دي او فضلها. يعني كم عدد الطلاب اللي صوتوا لكرة القدم؟ كم طالب؟ احنا قلنا كام عندنا اهو، بنيجي نبص للجدول كام عندنا 8، يبقى هكتب 8 student. طيب which sport، يعني sport معناها رياضة. which دي أداة استفهام أنا بستخدمها، معناها أي أو أيهما. يعني إيه الرياضة is favored by the most، اللي كانت مفضلة بالأغلبية. يعني إيه أكتر رياضة كلهم كانوا بيفضلوها. فشايفين معايا أعلى حاجة هنا إيه؟ هنا 4، هنا 8، هنا 6، هنا 3. يبقى أكتر حاجة اللي هي ال8. يبقى أنا هقول له هو عاوز السبورت، مش عاوز عددهم. فعندنا السبورت دي اللي هي مين؟ اللي هي عندنا فوتبول، اللي هي كرة القدم. طيب which برضو هنا سأل عن مين؟ عن السبورت is favored by the least، أقل حاجة. least معناها أقل، most معناها أكتر. لازم الحاجات دي نكون عارفينها، عشان الأسئلة دي الأولاد هيحلوها لوحدهم، محدش هيترجم لهم السؤال. تمام. الحاجات دي برضو مهمة ولازم نتأسس فيها دلوقتي، عشان ان شاء الله العام القادم الاولاد هيكملوا على الحاجات دي في سنة رابعة. تمام. فايه الرياضة اللي كانوا اقل حاجة بيفضلوها؟ اكيد ملاحظين اللي هي نمبر 3 دي اللي هي ايه؟ تنس. هكتب هنا تنس. تعال نشوف اللي بعده. we'll count the tellies, write the total, color the graph to show the data. عد التيليز، قلنا ده معناها تيليز. تمام. العلامات دي. write the total، اكتب الكل. لون بعد كده الجراف الرسم ده عشان توضح الداتا البيانات. فهنا جايب عندنا جريد المرحلة يعني سنة أولى تانية تالتة رابعة. هنا number of children عدد الأطفال، وعاوز النمبر بتاعهم. فهنا جايب لك التيليز، انت هتفك التيليز ده وتشوفه عبارة عن ايه. فهنا دول قلنا كام؟ قلنا دول 5 ودول 5، يبقى دول على بعض 10 صح؟ يبقى انا هكتب هنا كام؟ هكتب 10. تمام. طيب هنا يلا نعد برضو 5 و5 10، 5 15 1، يبقى كده كام؟ كده عندنا 16. وها ده 5 10 و5 عندنا 15. تمام. قلنا الجروب الواحد معناه كام؟ معناه 5، ما ننساش. طيب اللي بعده هنا برضو 5 10، وهنا 5 15، وهنا 5، يبقى عندنا كام؟ 20. تمام. هنا 5 و5 10 و5 15 ودول 3، يبقى 15 و3 عندنا 18. تمام. خلصنا. تعالوا نشوف الجزئية دي. هنا بيقول ايه؟ children who ride a bus، الأطفال اللي ركبوا اللي هو الأتوبيس. فأنا جايب هنا grade المرحلة، ونمبر of children عدد الأطفال. وهنا عندنا grade 1. grade 1 قد ايه؟ 10. فين grade 1؟ ادي يا مس اهي عندنا grade 1. قلنا كام؟ قلنا 10. فين 10؟ اهي شايفين معايا، هو حاطها من تحت هنا اهو. يبقى انا لحد نمبر 10 هنا هلون، بس فين؟ في grade 1. يبقى عندنا شايفين اهو، هطلع كده قصادها، يبقى لحد هنا انا هلون ايه؟ جريد 1. تمام بالشكل ده. جريد 2 قال لك 16. فين 16؟ شايفينها معايا 16 اهي. يبقى هنا في جريد 2 لحد نمبر 16 هعمل كلر. تمام اهو. في جريد 3 15. فين 15؟ عندنا ما فيش 15 يا مس. يبقى انا عندي ما بين 14 و 16 هتلاقوا 15 هنا اهو. يبقى انا شايفين معايا فين؟ هنا. يبقى انا هطلع قصادها بالظبط هنا وهعمل كلر. من فين؟ من هنا. شايفين اهو، هلون كل الجزئية اللي قدام دي. طيب بعدين عندنا في كام؟ جريد 4 لحد 20. فين 20؟ اهي لحد الاخر يعني. يبقى انا هلون كل المربعات او السكويرز اللي قدامي دي. طيب اخر واحدة جريد 5 18. عندنا 18 لحد هنا اهو. يبقى انا هعمل كلر لكل اللي قدام ده. بس كده. تعالوا نحل الاسئله. How many children in grade 4 ride the bus to school؟ كم عدد الاطفال اللي في grade 4 اللي ركبوا الباص؟ فين grade 4 اهو؟ كام؟ عندنا 20. ماشي. طيب و grade 3 احنا قلنا 15. تمام.
وعندنا بيقول which سأل which يبقى في حاجة اختياري. which grade has the most children who ride the bus؟ ايه المرحلة اللي فيها اكتر اطفال بيركبوا الاتوبيس؟ اكتر حاجة هنا عندنا فين؟ اللي هي 20 اللي هي جريد 4. يبقى انا هكتب له كده جريد 4. تمام. طيب which grade has the least؟ فيها اقل اطفال اللي ركبوا الاتوبيس. اقل حاجة عندنا هنا في اللي هي جريد 1 10. يبقى هكتب له كده ايه؟ جريد 1 لانها كانت فيها كام؟ كان فيها 10. اتمنى اللي وصل معايا لحد الجزئيه دي يعمل لايك للفيديو عشان اقدر ان انا استمر معاك. true to the correct statement or false to incorrect statement. ضع صح امام الجمله الصحيحه وخطا امام الجمله الخاطئه. number of children in grade 5 who ride bus to school is greater than number of children in grade 2 who ride bus to school. بيقول ان عدد الاطفال في سنة 5 اللي ركبوا الأتوبيس أكبر من اللي هما في سنة تانية. طيب فين اللي عندنا في جريد 5؟ اهو ده عندنا 18. واللي في جريد 2 عندنا 16. طبعا اللي في جريد 5 أكبر من اللي في جريد 2. يبقى أنا هقوله إيه؟ دي true. number of children are equal in grade 2 and 3. اللي في جريد 2 و 3 زي بعض؟ لا، احنا قلنا فوق اللي في 2 عندنا 16 و3 عندنا 15. يبقى دي هقول له لا false. طيب number of children in grade 3 who ride bus to school is 15. عدد الأطفال في سنة تالتة اللي ركبوا الأتوبيس بيكون عندنا 15. طبعا احنا قلنا 15 من فوق. يبقى هقول له true. number of children in grade 1 and grade 4 who ride bus to school is 60. عدد الأطفال في سنة أولى وسنة رابعة اللي ركبوا الأتوبيس للمدرسة 60. طب احنا عندنا سنة أولى كام؟ احنا قلنا من فوق 10. طيب ورابعة قلنا 20. يبقى 10 plus 20 equals 30 وليس 60. يبقى هقول له إجابة false. تمام. This is a survey about. ده survey معناها استطلاع. about عن our favorite season in the class. عن يعني الفصول المفضلة في الفصل. make a tally table and then use it to make a paragraph. عايزة نستخدم الجدول التكراري tally table اللي هو الجدول التكراري اللي هو ده اللي قدامكم، وبعدين نستخدمه عشان نعمل paragraph. تعالوا أول حاجة جايب هنا winter اللي هو الشتاء. فين الوينتر؟ عندنا اهو ادي 1، عندنا 2 كده 3 فين تاني؟ عندنا 4 بس عندنا يبقى الوينتر في كام؟ عندنا 4. نيجي نعمل العلامات التكرارية ادي 1 2 3 4 بس كده. تمام. طيب بعد كده في spring اللي هو الربيع. فين spring؟ عندنا هنا مفيش هنا عندنا اهو 1 عندنا 2. يبقى عندنا السبرينج كام؟ 2. يبقى بحط بس علامتين بالشكل ده. طيب summer 1 2 3 4 5 6 7 8. عندنا 8. طب بنحطها ازاي؟ ادي 1 2 و 3 4. قلت 5 هعمل شرطة مايلة، لسه ما خلصتش. 6 7 8. طيب عندنا fall اللي هو الخريف. هنا في 1 هنا في 2 هنا 3 4 5 6. يبقى عندنا 6 اهي 1 2 3 4. نقفل ال5 كده ونحط واحدة بس كده جنبها يبقى كده 6. بعدين نعمل الباراجراف. اول حاجة قلنا الوينتر 4 يبقى 1 2 3 4 او لحد علامة ال4 يعني، وابدأ ان انا اعمل color. بعدين سبرينج 2 ادي 1 2 ادي اهو عندنا 2. السمر 8 لحد كام؟ لحد نمبر 8 اهي نمبر 8 اهي. يبقى لحد كله كده بعمل له ايه؟ بعمل له كلر. فول الخريف عندنا لحد نمبر 6 اهي. يبقى كده وبعمل كلر لايه؟ لكل الجزئيه دي. طيب which season is favored by the most؟ ايه اكتر فصل يعني الكل بيفضله؟ شايفين اعلى حاجه معايا او من هنا من الباراجراف بتاعي او ممكن من هنا من التيلي تيبل، اعلى حاجه اللي هي سمر اللي هو إيه؟ عندنا ايه طبعا سمر، فبالتالي هكتب هنا ايه؟ سمر اللي هو الصيف. طيب which season is favored by the least؟ ايه الفصل اللي اقل حاجه بيفضلوه؟ عندنا طبعا ملاحظين اللي هو spring كانوا 2 بس، فهكتب هنا spring.
how many students did vote in total. كل الطلاب اللي صوتوا كانوا كام؟ فبالتالي انا هعد اللي موجودين هنا في التيبل ده، هقول عندنا 4 بلس 6 كده كام؟ كده عندنا 10، ودول 10 يبقى 20، بعمل لهم اديشن بجمعهم كلهم، فعندنا هقول له 20. تمام. طيب تعالوا اللي بعده، هنا برضو true or false. number of students who like the summer is 8. الطلاب اللي بيحبوا الصيف بيقولوا 8. طبعا احنا قلنا 8 من فوق، يبقى اقول له true. A number of students who like the fall more than winter is 3. الطلاب اللي بيحبوا الخريف بيكونوا اكتر من الشتاء ب3. طب تعالوا نشوف اصلا اللي بيحبوا الفول كام. قلنا 6. ماشي، فول قلنا 6، والوينتر احنا قلنا 4. عندنا لا طبعا دي 6 وعندنا دي 4، لا 6 minus 4 equals 2، فهو بيقول 3، يبقى هقول له لا، اجابه false. طيب number of students who like the spring and the summer all together is 10. عدد الطلاب اللي بيحبوا السبرينج كام؟ سبرينج احنا قلنا 2. تمام. و summer قلنا 8، يبقى 2 plus 8 equals 10 زي ما هو قال، يبقى اجابه true. تمام. تعال نشوف اللي بعده. كده معايا البيج دي، طبعا ده سؤال كامل، الصفحة دي كلها زي ما شايفين معايا. طبعا دي هتكون الواجب بتاعنا زي ما قلت الحلقة السابقة، هنحل كل الأسئلة دي. تمام. وبعدين نصور الصفحة ونبعتها على قناتي على التليجرام، لينك القناة هسيبها لكم في التعليقات. مش عنده تليجرام ممكن يبعت لي على صفحتي على الفيسبوك على ماسنجر باسم مس مامي او قناة مس مامي التعليمية، وانا ان شاء الله هصححها له. كده تكون خلص حلقتنا النهاردة، اتمنى لكم التوفيق والنجاح. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو. Thanks for watching. Bye bye.